كنا غاديين وتلفنا في الطريق. You pray with this one. بشحال حطينا الحوايج يتصبنوا هنايا، تزاحمات، تحركات، ضربوا لي رقم البوليس. الاصدقاء، دابا غادي نتحركوا باش نمشيو لواحد الشلال بعيد هنا تقريبا بشي ساعة ديال الطريق. هيا بينا. كنا غاديين وتلفنا في الطريق، ما عرفناش واش. هلا تلقينا هاد العائلة هادو هنا، قالوا لنا بعدا نقدروا نخليو عندهم الماطر. غادي نخليو الماطر هنايا وغادي نتحركوا. واحد الناس الدار ديالهم هنايا، قالوا لنا تقدروا تخليو الماطر هنا وتكملوا على رجليكم. Thank you so much. Thank you. كيعني شي حاجة خايبه. هما هادو symbole balinese ديالهم هنا. الجزيرة كيعني مرحبا، ولكن هذا يجيب لك مشاكل في اوروبا. عرفتي اش كاين؟ ديال هتلر. ديال هتلر. هذاك الشيء اللي Balinese welcome. This is welcome. My name the sun. هذا كيرمز يعني السلام عندهم. فين ما غدوزو غادي تلقاو هاد اللعيبات هادو هنايا. هذا كيقول لك كيجلبوا لهم الحظ وداك الشيء، وعندهم وسيلة بين الاله ديالهم. انتم كيف ما كتشوفوا الاخوان، هادو المعابد ديالهم، في اي بلاصة كتمشي كتلقاهم، في اي بلاصة، في اي بلاصة. Ayu. Hello Ayu. حنا الاخوان دابا باقيين كنتجولوا في واحد ال village هنايا صغير، صراحة زوين. الناس هنايا طيبين، كيسولوا، كيسلموا عليك، كيبغيو يعرفوك انت منين جاي. صراحة واحد ال village هنايا زوين ديال بصح. اخوان دابا جينا لواحد البلاصة هنايا سميتها كوطا. وكحتي خويا بخير، كتشي صافي ما كيبقاش بك العطش. الهراويين اييه. باش ناخذ شي حاجة. شنو عندكم البنات؟ شنو عندكم؟ I need icy. We have slassi. This is fruit with. بلاتي غنشوفوا vlog. Hello. السلام عليكم. عليكم السلام. You Muslim? Yeah. Together now? Yeah. Say hello, brother. غادي نشوفوا دابا شي عصير غادي نشربوه الاخوان. Which is like drink? You like sweet or sour? How much that? Oh, for the price is one. ناخذ هذا. لا؟ ناخذ هذا. لا. صافي باش انا ناخذ بحالك. انا تلاقينا مع واحد المغربي هنايا، والله ما خلانا نخلصوا. سميه شرفنا بالاسم. فؤاد. فؤاد، تلاقينا بالاخ فؤاد من كازا. This is friend Morocco. Yeah. Yeah. Here. سلام على الناس. ما تنساوش الاشتراك. الاخوان خديت هذا، صراحة هذاك المغربي اللي تلاقينا معاه هنايا هو اللي خلصوا علينا. صراحة المذاق ديالو واعر، واحد الجو كاين هنايا دابا مع الصاد، هو راه ماشي داك الصاد اللي كيقهر، غير واحد الصاد كيشحفك شوية. هادشي اللي لايق ليه هو الحوايج الباردين هما اللي لايقين ليه. دابا غادي نتحركوا نجيبوا واحد الجولة هنايا في هذا السوق هذا في كوطا، mais صراحة زوينة حتى هي، لقيناها عامرة وفيها واحد الاجواء واعرة. Hello. What is that? This is for the fire. For the pray? Yeah, pray. Ah, okay. Which Hindu or what? Hindu. We went to Malaysia, to Thailand, but Bali is better. So what's in here? What's this? This is the like cookies. Ah, okay. Yeah, put what do you have? You can put here and for pray for the God. So there's nothing like specific. What you have, you put. Yeah, Flowers, yeah. herbs. The Hindu Pray with this one. Okay. This name is Banten. Banten. Yeah, we pray with this one. Okay, and this just for good smell. Yeah. راه كنقول لكم لوطيلات هنايا في بالي رخاص ديال بصح، 100 درهم، 80 درهم، انت بارك في احسن اوتيل في بالي صراحة. دابا جينا غادي نوريكم الاوتيل كيفاش داير. هو هذا وعاد فيه piscine لتحت، حنا غادي نهبطوا ليه دابا نوريه لكم. فدابا يلا نمشيو نضربوا بواحد العومه باش ندوزو النهار ديالنا واعر. المراسم ولا التقاليد اللي كنديروها ملي كندخل اي اوتيل هو خصك تجرب المسبح اول حاجة. Piscine. هذا هو المسبح اللي كاين ديال لوطيل. دابا الاخوان غادي نمشيو لواحد القهوة لقاها عصام، غادي نمشيو نمونطيو فيها شوية الفيديوهات وهادشي اللي خدمنا. ولكن قبل هادشي خصنا نمشيو نمشيو للصبانة. للصبانة. غادي نوريكم الصبانه، خصنا نبارطاجيو معكم ضروري. اخوان دابا غادي نتحركوا لاول بلاصة اللي هي المصبانه باش نمشيو نصبنوا. باش نقدروا نزيدوا شي سيمانه اخرى، حنا بحال بنادم. واحد الحاجة زوينة في عصام كيديرها، فيما كي وعلمها ليا صراحة. دابا عصام في اي اوتيل في اي بلاصة مشى، اي geste كيديروا مع هذوك الناس اللي خدامين كيدور معاهم، كيدي يسولهم، كيدوي معاهم زعما شحال كتخلص، يعني باش ما كيحسسهمش بانهم راه غير خدامين خصهم يديروا داك الخدمة ديالهم وصافي، كيبقى داوي معاهم وكذا. ورديت البال مني كيدير معاهم هذا التصرف، من بعد كيتعاملوا معاه بحال قبيلة مريحين جابوا لينا فوطات هنايا لتحت، يعني حنا عندنا فوطاتنا الفوق، يعني donc خصنا حنا نمشيو نجيبوا الفوطات ديالنا، جابوا لينا فوطات وكذا، يعني كتعامل معاهم زوين، كيتعاملوا معاك زوين واكثر كاع صراحة. ها هو الموتور، صح الموتور اللي كان عندي رجعته لمواليه حيت حمزة كان معنا، حمزة مشى. دابا غادي نستعملوا غير هذا الموتور هذا، donc كافينا انا وعيسى. خلي لك بلاصة اللور. هي بسم الله. ايوا يا خوتي دابا حنا غاديين للمصبانه، غاديين كنقلبوا عندك يتشد معنا شي عد. تحية عصام. بلا ما تضحكوا علينا، شوف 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 شحال ديال الحوايج غادي نديو يتصبوا. الو انجي، هذه هي المصبانه فين غادي نصبوا الحوايج. المهم الاخوان، بشحال حطينا الحوايج اللي تصبنوا هنايا؟ جات شي 20 درهم، فيها تقريبا شي 13 ولا 14 pièce اللي غادي تصبن، الثمن ديال 20 درهم. صراحة ثمن مناسب، يعني غتجي غتلقى حوايجك مصبنين ناشفين وهذا ما كان. دابا الاخوان حنا غادي في طريقنا للقهيوه، نمشيو للقهيوه. يا رب لي. يلا بنا يا بابا، يا طلع عيني يا صباح الخير وبجري صباح الصباح يا حبيبي. حافظين. في عز الحام والو، ما كاينش شي واحد يكلاكسون، سكات. هذا اللي كيكلاكسون. غير انا ملي كنبغي ندير الطب الطب. ماروكو. ماروكو. افريقيا. افريقيا. الاخوان عرفتي لقينا واحد التزاحمات هنا، تزاحمات تحركات. شنو هي الغرض؟ كاين كلشي الا التحرك. المهم التحركات راه ما كايناش، كاينه تزاحمات، ولكن هاني. السلام عليكم. ولكن راه شوف والله ما كاين داك stress ديال انك انت متوتر ولا شي لعيبة، الضغط ديال الزحام ما كاينش. عاد عرفت شنو هو السبب اللي كيخلي الضغط وكيخليك تعصب وتنرفز؟ هو الهضرة ديال بنادم ملي كتلقى هذا كيغوت والاخر كيغوت، عرفتي دابا شحال ديال الزحام، الطريق عامر. وحده كيشدوا مع الزيتون. ثانية ما تابعك والو كذا peace. واش ايه ضربوا لي البوليس، ناري كنت حنا العيد ممنوع التصوير. شتي المازدا تبارك الله، راه ما يمكنش الطريق شحال عامرة، راه بزاف هكذا. بعدا عاد غتتنفس الطريق. شوفوا معايا، وريهم. ايوا دابا مزيان. المهم الاخوان ال localisation جاتنا لهاد البلاصة هذه هنايا. واش فين داخلين اخويا؟ فين داخلين؟ بان ليا المطر هنايا، باش ليا. المهم الاخوان دابا عاد وصلنا للبلاصه، ولكن ما باش ليا الماء ندخلو، ولكن لا غنشوفو دابا من غادي نقدروا نمشيو. شحال ديال المطر هنايا بزاف. المهم اخوان احنا وصلنا للقهوة اللي قلنا لكم، صراحة زوينة، طلع واحد الميطر اللي واعر. قلت ليها داك المسمنه اللي كتصاوبي لي اللي غتعمري صوبيها، يعني عمريها مزيان، ما ديريش فيها غير شوية. Big this is And big, you understand? Good. معلم انت. هي كتصاوب لينا القصوص. خدينا هادو. هذا الطايتي كيتسمى، هذا اتاي ديالهم. اتاي بالحليب. المهم هذاك الصراحة جربته في تايلاند فيفي، وانا خديت هذه الصراحة راه وقع في كل فيديو كندوي لكم عليها. هذه عجبتني بزاف صراحة. ماشي دابا حيت انت مريض في راسك كتشرب الدواء، المنطق ديالها بحال اسبرو داك اللي كاين. واحد الحاجة خصكم ديما تركزوا عليها، هي هنايا حلال. خدينا هاد brownie، هادي banana cake. Banana cake، انت داكشي اللي كتلقى عندهم هنايا. انا خديت هذا وعصام خدا هذا. السؤال هو بشحال هادشي؟ 28 28 شحال تقريبا، شي 14 درهم. 14 درهم، 14 درهم باش واخدين هاد التوشيات. دجاج ولا اللحم ولا اللي بغيتي. طيب شوف كاين هاد اللعيبات كيكونوا عندهم واعرين واخا انت ما بغيتيش تجرب. دابا هنا هادوك هادي معمرينها بالشوكولاط، هادو انواع ديالهم هنايا ديال اللعيبات اللي سوا كيكونوا حلوين ولا مالحين. صافي من كتختار كياخذوه كيحطوها عندهم في الميكروويف لداخل، صافي كتسخن كتولي محمرة، كتقسمها وتاكلها. كاين هادي راه خدينا ديال الدجاج نجربوها. هادي هنا معمره ب crabe، معمره بالسلطعون ولا ما عرفت كيف كيتسمى. هادي معمره بالموتزاريلا. هادو انواع ديالهم، هادو اللي ما بغيتش تجربهم معايا. ما قعدتش اخويا. ودابا انا فهمتي غنقص هاد اللعيبات هادو، ما غنقدش عاوتاني ناكل بزاف، داكشي علاش هاي كتصاوب ليا. هما الاخوان العيبيتيكات هادي حتى هي. اليوم ما نضناش بكري باش نقدروا نصوروا، داكشي علاش الظلام طاح. اذا اليوم ما كاينش البحر، اليوم نخرجوا نصوروا اكيد الشوارع واقيلا. وهاد الشيء هذا بسم الله. ناضي.